بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، آه، السلام عليكم إخواني الأعزاء. فهذا الفيديو غادي نخصصوه للدرس ديال عموميات حول الدوال ديال ترون كومان ساينتيفيك و ترون كومان تكنيك. حيت الفرق غير ترون كومان تكنيك تيقراو فرونسي، ترون كومان ساينتيفيك كاين اللي تيقرا بالعربية كاين اللي تيقرا فرونسي. وحنا غادي نشرحو الدرس بعربية، مي سميتو ليكريتور غادي تكون بالفرنسي طبقا للمنهجية ديال وزارة التعليم. وغادي نبداو ان شاء الله. هذا الدرس غادي يكون مقسم بارتيات، غادي يتقسم بارتيات. وهاد البارتي الاولى غادي نشوفو فيها فيها لا دومين دو ديفينيسيون، مجموعة التعريف ديال الدالة. غادي نشوفو ليغاليتي دو فونكسيون، تساوي دالتين. واخر حاجه في هاد لابارتي هي لاباريتي دون فونكسيون، زوجيه ديال الداله. وكل كل حاجه عندها تكون فيها لي زيكزامبل ديالها باش نستوعبو مزيان. وهذا الدرس من اهم الدروس اللي كاين في السنه ديال الدعم المشترك. مازال لازم تقراوه في سيزيام اير باك. وغنبداو الدرس ديالنا، ونتمنى لكم التوفيق ونلتزموا بالحجر الصحي. وعيد مبارك سعيد. ونبداو الحصة ديالنا. أول كبيرة دومين دي ديفينيسيون، أي مجموعة تعريف. غادي سوا بي او كي دو فونكسيون بولينوم اي بي و كي كولون دالتان حدوديتان. Si f de x égale à p de x, alors d de f égale à r. p de x حدودية، وكاع الحدودية تتكون مجموعة التعريف ديالها r. اللي كانت تسمى فونكسيون بولينوم، دالة حدودية. غنشدو واحد ليكزومبل: f de x égale à x أس 2 plus 2x moins 5. هاد الدالة هادي d de f ديالها هي r. ما كاينش شي شرط ولا شي حاجه غادي تخلل لنا هاد الداله. ثانيا عندنا f de x égale p de x sur q x. alors d de f égale à x appartient à r et q de x différente à 0. هنا في الرياضيات كاين واحد الحاجه، كسر اي كسر خاص كاين البسط وكاين المقام ما عمره ما يساوي صفر. يعني خاصنا كي دي اكس خاصها تكون تخالف صفر. تتسمى هاد الدالة لا فونكسيون غاسيونيل او الدالة الجذرية بالعربية. غنشد واحد ليكزامبل: اف دي اكس ايكال 3 اكس اس 2 بلس 2 اكس موان 0 sur 5 x sur 5 x à la puissance 2 moins 4. دومين دو ديفينيسيون ديال الدالة هي أن هادي فيها الكسر، يعني هاد المقام خاصو يكون يخالف صفر. 5 إكس أس 2 ناقص 4 يخالف صفر. غادي نردو 4 على هاد الجهة، نديرو الخاصية ديال حل المعادلة سميتو. نلقاو في الأخير إكس خاصو يخالف جذر 4 على 5. وضروري متنخليوش دايما هكا، نديرو هذا لا كونكلوزيون سميتو دي دو اف اغ صوف او باستثناء جذر 4 على 5. ولا نقدروا نكتبوها بليزانترفال. غنديرو موان لانفيني لا راسين دو 4 sur 5. غادي نديروها مفتوحة، منديروش مغلوقة حيت ما كايناش. ونعاودو نديرو لا راسين دو 4 sur 5 مفتوحة حتى بلس لانفيني. في الدالة المتالية f de x égale à la racine de p de x، تتسمى la fonction racine carrée أو دالة بحال قلتي دالة فيها الجذر، دالة جذرية. ألوغ دي دو اف ديالها هو حنا سميتو
واحد الحاجة كاينة في سميتو في القواعد الرياضية، دايما الجدر خاص يكون داكشي الوسط خاصو يكون موجب، يعني خاص بي دو اكس دايما تكون موجبة أو تساوي صفر. عندنا ليكزومبل اف دو اكس إيكالا لا راسين دو اكس على بويسونس دو بلس ان. نديرو دي دو اف اكس ابارتيان ار اكس أس 2 بلس ان أكبر أو يساوي صفر، اكس أس 2 أكبر أو يساوي ناقص واحد. في هذه الحالة عندنا حالة خاصة، مش حالة خاصة مي غير اعتيادية، حيت هنا دايما اكس أس 2 دايما تيكون كبير على صفر، دايما هنا دايما تيكون اكس أس 2 كبير على صفر، يعني نديرو توجور فغي. واحد لا كونكلوزيون ديال هاد لوكا هو ان دي دو اف يقرا ار. قالوا كاين الحالات الاخرين ستكون عاديه، تلقاو مثلا اكس أس 2 كبر او يساوي 5 ولا شي حاجه، تنديرو ترفعوا الجذر باش نلقاو اكس وتلقاو دي دو اف ديالنا. غندوزو لا فونكسيون التاليه اف دو اكس الدالة التالية ديالنا هي اف دو اكس إيكالا بي دو اكس سيغ لا راسين دو كي دو اكس. الوغ دي دو اف ديالنا أو مجموعة تاع اف ديالنا، هنا حنا قلنا فيما سبق إلا كان الجذر خاص يكون الجذر موجب أو يساوي أكبر أو يساوي صفر ما بداخل الجذر. وعندنا جوج حالات، عندنا الجذر الوسط ديالو مخصوش يكون سالب، وخاص يكون الكسر كامل يكون يخالف صفر. يعني هنا جوج حالات وكاين وسنجمعو في حالة وحدة، تنديروها كي دو اكس أكبر قطعا من صفر، كي دو اكس أكبر قطعا من صفر. وعندنا ليكزومبل ديالنا اف دو اكس إيكالا اكس أس 2 موان زان سيغ لا راسين دو اكس. دو اف ديالنا ان اكس ابارتيان ار اكس اكبر قطعا من صفر، ونقدرو نكتبو على شكل انتيغفال اكبر يعني موجب، يعني من صفر بليس لانفيني. الدالة التالية ديالنا هي جذر كامل ل بي دي اكس سيغ كي دي اكس. الوغ فهاد الحالة تنديرو ان كاين دابا فهاد الحالة الجذر نقدرو نقسموه، نقدرو نفرقوه على هاد سميتو، نقدرو نفرقو على البسط والمقام. هادي ولا عندنا لتحت فيه جذر، او يكون عندنا جذر وعندنا هنايا ها هي خاصنا نحيدو داك، خاص يكون عندنا داك المقام خاص المقام يكون يخالف صفر، وداكشي كامل اللي كاين في الوسط ديال الجذر خاصو كامل يكون موجب او يساوي صفر، يعني اكبر او يساوي صفر. من اكزامبل باش نستوعبوا هاد المسألة مزيان، f de x égale à la racine de 5x plus 3 sur x moins 1. alors ضد f ديالنا نتنديرو كما جميع حالات x appartient à r et x moins 1 différente à 0 et 5x plus 3 sur x moins 1 أكبر أو يساوي صفر، كما الطريقة اللي درنا في هذا المقبل. هنا حنا تنعرفو بلي هنا إكس غيكون يخالف واحد، ولكن في هذه خاصنا نستعنو بلا طابلو ديسيني، خاصنا ندرسو لو سيني دو 5x plus 3 sur x moins 1 étudions لي سيني. تنديرو الطريقة الاتية باش نديرو طابلو ديسيني، تنشدو البسط، نشدو المقام في الاخر نديروهم مجموعين.
هنا 5x+3 الحل ديالها هو ناقص 3 سور 5 الأخرى تساوي 1. وكاين هنا خاص هاد الجي خاص يكون دايما إشارة أ، وهنا عكس إشارة أ كيما راه الدروس قريتهم من قبل. هنا سنشوفو بلا هنا درنا جوج شرطات، حيك يمكنش يكون واحد، حيك الا كان واحد غادي تكون صفر في المقام، وهذا الشيء ما خصوش يكون. هنا تنلاحظوا بلا هما بغاو اكبر او يساوي صفر، تنمشيو حنا نشوفو اكبر او يساوي صفر. عندنا اكبر يعني زائد من موان لانفيني تال موان 3 سوغ 5، ومن واحد تال بلوس لانفيني. وحذاري فهادي حيت شحال من ديال التلاميذ تيغلطوا في هاد الوضعيه هادي، تينساو ما تيديروش هاد جوج خطوط و تيديروها مسدوده من الانترفال، وهما راه ميمكنش يكون داك العدد حيت هو اللي يدير لنا داك المقام يساوي صفر. تنردو داكشي انترفال دي دو اف ايكالا موان لانفيني موان 3 سوغ 5. نقدروا نسدوها حيت عادي. الاتحاد خاصنا نحيد واحد ما خاصوش يدخل حيت ما يمكنش يكون في المقام، حيت كان في المقام يساوي صفر اي تال بلس لانفيني. الدالة الأخرى f de x égale à x plus b sur c de x plus d، تتسمى هذه فونكسيون هوموغرافيك. تسمى فونكسيون هوموغرافيك كما العادة حيت هي فيها المقام، ولكن هذه حيت واخا فيها المقام واحد الخدمة فيها شوية ماشي بحال دوك الآخرين. داكشي عندها شي حالات خاصة، داكشي اللي درتها ابار بوحدها. هنا سي دي اكس بلس دي يخالف صفر، وهنا درنا كيما فهادوك الاخرين ديال اللي فيهم فونكسيون راسيونيل. اي الدالة الاخرى اف دي اكس ايكال سينوس اكس موان كوسينوس اكس سور طونجونت اكس، هذه تتسمى فونكسيون سيركولير او تريغونومتريك. دي دو اف ديالها هو طونجونت يخالف صفر. هنا اكزومبل هاد الدالات هادو خاص يكون حنا ضابطين داك الدرس، ديال التريغونومتريك كالكول تريغونومتريك ديال اللي من قبل درسناه. f de x égale à 2 sinus x sur 2 cosinus x moins 1. d de f هو x appartient à r كما العادة، اي 2 cosinus x moins 1 يخالف صفر. ندير ردو لواحد لديك الجهة تولي 2 cosinus x يخالف 1، وغادي نقسمو على 2 تولي cosinus x يخالف 1 على 2. غادي نمشيو للطابلو اللي كان عندنا في كالكول تريغونومتريك، تنقلبو على شكون اللي تيعطينا 1 على 2 في لا كوسينوس. غادي نلقاو بلي بي على 3، و بي على 3 بما ان تنديرو دورة كاملة دوكا بي يعني تولي دي دو اف يخالف دي دو اف إيكال ار باستثناء موان بي سور 3 بلس دوكا بي اي بي سور 3 بلس دوكا بي بارابور كا appartient à z. في لابار الأخرى ديال ليغاليتي دزنا لابار الأخرى هي ليغاليتي ديال دو فونكسيون، أي تساوي دالتين. تساوي دالتين واحد باراغراف تري امبورطون في هذا الدرس. on a soit f et g de fonctions et d de f et d de g leur domaine de définition respective. On dit que f et g sont égaux et on écrit f égale à g. ناخدو تيقول في هذا الباراغراف هادي ناخدو f et g دالتان، و دي اف و دي جي مجموعة تعريفهما التوالي. كاين ندير دو كونديسيون باش تحقق لنا ايغاليتي ديال دو فونكسيون.
لا كونديسيون الاولى خاص يكون عندهم نفس مجموعة التعريف دي دي اف ايكال دي دو جي. et pour tout x appartient à df x appartient à dg on a f de x égale g de x. عندنا مثال اي حاجة خاص يكون مثال باش نستوعبوها مزيان. on a f de x égale 3x plus 1 à la racine de x à la puissance 2 et g de x égale à 1 plus 3x à la puissance 2 sur la valeur absolue de x. On a f de x. On a f de x appartient à R si la racine de x à la puissance 2 appartient à R et x يخالف صفر. Or, on sait que x كفر أو يساوي صفر. Donc, la racine de x à la puissance 2 appartient à R pour tout x appartient à R. Alors, f de x appartient à R si x يخالف صفر. Donc, d de f égale R étoile. يعني في هاد اف دو اكس لا دومين دي ديفينيسيون ديالها هي دي دو اف ديالها هي ار étoile. ندوزو الدالة الأخرى جي دو اكس appartient à R. On a g de x appartient à R si la valeur absolue de x différente à 0. si x يخالف صفر يعني ميمكنش يكون لا valeur absolue يخالف صفر، ضروري خاص يكون x يخالف صفر. دونك دي جي هي ار étoile. تلاحظوا من هنا بلي عندهم نفس لا دومين ديال ديفينيسيون. alors هنا on a conclusion. alors d de f égale à d de g égale à r étoile. on sait que la racine de x à la puissance 2 égale à la valeur absolue de x et 3x à la puissance 2 plus 1 égale à 1 plus la 3 plus 3x à la puissance 2. donc f de x égale à g de x. يعني هنا قدرنا نكتبوهم عندهم نفس لي زيكسبرسيون نفس العبارات. هذا هي الكونديسيون الثانيه. في الاولى عندهم خاصهم يكون عندهم نفس الدومين ديفينيسيون نفس مجموعه التعريف. الثاني خاصهم نكتبوهم على نفس العبارات يكون عندهم نفس العبارات. donc finalement on a trouvé que d de f égale à d de g égale à r étoile. condition الاولى تحققت. et f de x égale à g de x. condition الثانيه تحقق. قدرنا نكتبوهم نفس العبارات. donc نقدروا نقولوا دابا بلا انهم دالتان متساويتان f égale à g. l'exemple الثاني on a hx égale à x أس 2 moins x sur x de tout sur x et r de x égale à x moins 1. on a هنا باش درت هاد الاكزومبل حيت شحال من واحد غادي يمشي هنا سميتو يعمل الفوق باكس غادي يلقى اكس عامل لي اكس موان زان على اكس غادي يختزل بالواحد غادي يقول عندهم نفس ليزيكسبرسيون غادي يقول راه متساويتان. مي خاصنا نشوفو لا كونديسيون الاولى هي لما تحققش كونديسيون وحده صافي راه ما غاديش تتحقق ما يمكنش يكونوا متساويين. عندنا اون اش دي اكس ابارتيان ار سي اكس ديفيرونت ا 0 دونك دي دي اف دي دو اش DDH égale à R étoile. Le deuxième fonction R de x appartient à R et R de x عبارة على بولينوم أي حدودية وحنا تنعرفو أي حدودية دي دو اف ديالها هي R. يعني تلاحظوا ما عندهمش نفس مجموعة التعريف أو لا دومين ديفينيسيون. دي دو اش عندها R étoile et دي دو R مجموعة التعريف ديالها هي R. دونك الكونكلوزيون ديالنا هي ان دي اش يخالف دي دو ار ما عندهمش نفس مجموعة التعريف دونك العبارات ماشي متساويين. داكور. لا تروازيام بارتي في هاد البارتي الاولى
هي لاباغاتي ديال دو فونكسيون زوجية الدالة. إلا نقدروا نقولوا بأن الدالة زوجية نقدروا نقولوا بلي الدالة زوجية إلا كان موان نيكس appartient à df موان نيكس appartient à df، يعني خاص يكون x appartient à df et موان نيكس appartient à df. هذه هي الكونديسيون الأولى. الكونديسيون الثانية هي أن يكون f de x égale f de moins x. إذا توفروا هاد دو كونديسيون نقدروا نقولوا بأن الدالة زوجية. دابا غادي ندوزو للدالة الفردية. نقدروا نقولوا بأن الدالة فردية إلا كان عندهم نفس الكونديسيون بحال امبير يكون x appartient à df et moins x appartient à df. مزيان حتى هنا مزيان. في الكونديسيون الثانية موان اف دو اكس خاصها تساوي اف دو موان اكس. هذه هي الكونديسيون الثانية باش نقدروا نقولوا انها امبير. موان اف دو اكس ايكالا اف دو موان اكس. باش نستوعبوا هادشي مزيان ندوزو ليكزامبل. الاكزامبل ديالنا تيقول ان اف دو اكس ايكالا اكس اس 2 موان 2 لا فالور ابسولو دو اكس بلس 3. حنا تنعرفوا بلي هذه دالة حدودية هي كوم ان بولينوم، يعني دي اف ديالها هي ار. دونك x appartient à r et moins x appartient à r. alors moins x appartient à df. ما يمكنش يكون x appartient à df و moins x ديالو ضربناه في الناقص داك x ما عادش يكون داخل r. ما يمكنش، يعني ان moins x appartient à df، يعني الكونديسيون الاولى تحققت. نقدروا نقولوا بير ولا امبير. الكونديسيون الثانيه هي اللي تتحتم علينا سميتو شنو هي النوعيه ديالها. عندنا حنا اف دو اكس الداله اللي معطينا هي x اس 2 موان 2 لا فالور ابسولي بلس 3 لا فالور ابسولي دو x بلس 3. اف دو موان x هي موان x tout à la puissance 2 moins 2 la valeur fois la valeur absolue de moins x plus 3 égale à x أس 2 moins 2 la valeur absolue de x plus 3. تقولوا لي علاش هنا حنا تعرفوا بلي moins x moins x كل أس 2 égale à x أس 2 et la valeur absolue de moins x égale à la valeur absolue de x. هذه سميتو هاد الحالة قريناها في سميتو في لا فالور ابسولي. قرينا لا فالور ابسولي دو موان اكس ايكال لا فالور ابسولي دو اكس. يعني نقدروا نقولوا الا ان اف دو اكس ايكال اف دو موان اكس. لا كونكلوزيون ديالنا بوغ تو اكس appartient à df on a moins x appartient à df، يعني moins سميتو moins x appartient à df et f de moins x égale à f de x. يعني دو كونديسيون تحققوا. يعني في هاد الحالة نقدروا نقولوا بأن f de x est pair. f de x est pair. لا دوزيام اكزامبل ديالنا عندنا f de x égale x أس 2 moins 3x. قلنا هذا عرفنا بلا دالة حدودية، عرفناها بلا دالة حدودية. دونك دي دو اف ديالها هي ار. مزيان. x appartient à r et moins x appartient à r. Donc moins x appartient à df. Première condition تحققت. On a f de x égale à x à la puissance 3
ديزولي كاين واحد ديفو هنايا، ديزولي. اف دو اكس ايكال اكس على بوسونس 3 موان 3 اكس، هادي هي اف دو اكس ديالنا. اف دو موان اكس هي اف دو اكس أس 3 بلس 3 اكس اي موان اف دو اكس ديال سميتو هي موان اكس أس 3 بلس 3 اكس. حنا تنعرفو الا كان الاس فردي تتخرج الناقص، الا كان زوجي تيمشي. يعني هنا تنلاحظو بلا اف دو موان اكس ايكال موان اف دو اكس. داكور. Pour tout x appartient à df, on a moins x appartient à df et f de moins x appartient égale à f égale à moins f de x. دونك نقدروا نقولوا بلا الدالة ديالنا فردية يا امبير. التروازيام اكزامبل et la dernière, on a f de x égale à x sur 4 plus x fois 4 moins x. هنا كما العادة غادي نديرو حكاية ديال كسرية او فونكسيون راسيونيل. عندنا داك المقام خاصو نديرو يخالف صفر، و نلقاو بلا ار ديالنا دي دو اف هي ار صوف موان 4 اي 4. نشوفو لا بروميير كونديسيون. عندنا ان x appartient à df, donc x appartient x différente à 4 et x différente à moins 4. هذا نضربو x في الناقص تولي لنا ناقص x يخالف 4 اي موان x يخالف ناقص 4. donc moins x appartient à df. la première condition تحققت. نشوفو la deuxième. moins f de x égale à moins x sur 4 plus x fois 4 moins x et f de ناقص x égale à moins x sur 4 ناقص x plus fois 4 plus x. تلاحظوا بلا تيتساووا. أنا الكونكلوزيون ديالنا pour tout x de df on a moins x appartient à df et f de moins x égale à moins f de x, donc f de x امبير. و تنتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هذا الدرس هذا. ولا عجبكم المحتوى ولقيتوا المحتوى هادف ما تنساوش ابوني وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم جديد فوق ما رحتوا، وكومنتير زوين. و مرة أخرى عيد مبارك سعيد، والتزموا بالبويد ديالكم والله يرفع علينا هذا الوباء، والسلام الله عليكم.